يا جماعة طلعت إيناس مو بس مشترية الأغراض اللي كنا فيهم عند المحل المغربي، لا وجايبت لهم ومجهزت لهم شو اسمه عربية. حبيبتي هاي بيشتروها وبيحطوها بالمطعم مو بالبيت. هاي لما يجون عندي ضيوف، لما يجوا عندك ضيوف بدك تيجي تصيري كرسون. طب سؤال، احسن ما موزو تعال خذ صحن، موزو تعال خذ كذا، بحط كل شيء هنيك. كرسون. تيجي ايناس بهالعربية حاطة هون عدة الشاي، وإذا بدك تحت باقة ورد، أوه في كاسات كمان معلقتهم، وهنيك أناني جنبك، وهنيك أناني كمان. والصحون وين يجوا؟ تحت. حلو، حبيت حبيت، يعني هيك هي بتجي. شايفة كيف؟ ثواني. هيك ايناس بتجي هي واغراضها هاي لرمضان، يعني بتقولوا لها لايناس كرسون، بتجي ايناس تفضل تفضل شو لازمك؟ شاي، لاتيه، لاتيه يا صاحبي، لاتيه. تفضل. بدك تشرب غير شيء، في كاسات تحت، اناني، صحون. فعرفتوا؟ يعني الكرسون ايناس مجهزة حالها ومستعده استعداد كامل لرمضان. برافو عليك يا حبيبتي. برافو عليك. ورجع العربية محلها. شفتوا لي يا جماعة؟ صارت تجيب المطعم من عندها على البيت.